20. احنا كيما حنا جهتنا نديروا الطعام، نديروا الطعام، حنا نديروا الطعام باللحم، وكل واحد وكل منطقة واش يديروا، كاين اللي يديروا دريده، كاين اللي يديروا، كل منطقة واش يديروا. حنا عادات الخاصة هنا في العاصمة نقراو القران بزاف، نروحوا للتراويح ونديروا حاجة بنينه هكا. انا هبط عند جداتي ويجوا خوالي كاع وكاع اللمات. يعرضوا الجيران الحباب، هذه هي الصداقة. اللمة هذيك ما قعدتش، كانت واحد لو كانت اللمة، دوكا ما قعدتش اللمة بزاف، قليل قليل اللي تكون عائلة. علاش تفرقوا وقت اللي رانا فيه غير تفرقوا. généralement يبريباريو عفساك شغل traditionnel، زعما رشته ولا طعام، parce que طعام déjà ما نديروش في رمضان بزاف.